أنا الآن نطرح السؤال: هل الرئيس تبون والخبراء اللي معاهم على بالهم بهذه الاتفاقية وراهم قاعدين يخلطوا في عجب والزنزل ولا ما على بالهمش؟ واحد يقول لي بزيرك ما على بالهمش، إما لا راهم معناتها راهم ينتحروا، لأنه المغرب الآن حتى وهي اتفاقية يعني ما يشكموا نقولوا قال مهمة، ولكن كاين اتفاقية مضاها بومدين. يا أخي أنت جيت تخلط في غرج بلاد. أنا بيني وبين بومدين اتفاقية من 1972 نديروا الشركة مغربية جزائرية. هاي احنا كنا ساكتين باسكو ما كنتوش تتخلطوا في الاخر. أنا الآن نقول لكم باللي النظام المغربي راه شاد فمه ينتظر حتى تكمل قضية مليح مليح ويبدا الإنتاج الحقيقي، ومن بعد كيخرج لك يقول لك كاين اتفاقية، يخرج لك هذه الأوراق ويقول لك يا خويا كاين اتفاقية، نروح نهضروا. سي محمد تقول له لا يقول لك روحوا للتحكيم الدولي، كما دارت لنا شركة بريطانية وربحتنا في مليار دولار. هذه ما حكاش عليها حناشي والإعلام الجزائري، ما قالوش باللي بريطانيا شركة بريطانية نحات السوناطراك مليار دولار في التحكيم الدولي في سويسرا بالقانون. نحاو السروال سبربوحي سوناطراك مليار دولار لأنه فيه اتفاقية دولية وسوناطراك خرجت عليهم الطريق ربحوهم. علاش تحاولوا تدخلونا احنا في مشاكل نحن في غنى عنها؟ واحد يقول لك بزير انت خواف. يا طحان مانيش خواف، انا قاعد نقول لك كما قال المصري الباب اللي يجيك منه الريح سد واستريح. هذا غرج بلاد لو كان فيه فائده ورايحين نربحوا مباشره بدون خساره اوكي نغمر، نقول لك نروح نقمر معاك وندخلوا يدزوا معاه، بس ما فيش فايده اصلا، ما فيش فايده. اذا لماذا لا نتوقف عند السكك الحديديه حتى لتندوف؟ غرج بلاد انا مش محتاجه بور لانستون، مانيش محتاجه بور لانستون، مانيش محتاجه لأنه عندنا حديد أجود في تبسة في المنطقة الشرقية اللي ما عندناش مشاكل مع تونس، ما عندنا مشاكل تاع حدود، ما عندنا اتفاقية، ما عندنا حتى شيء. هذيك أرضنا 100% والمنجم تاعنا 100% والميناء العنابة 100%، ما عندنا حتى مشكل. أنا على بها سألتكم آخر مرة قلت لكم أنا حاب نفهم لماذا تبون يركز على غارج بيلات اللي ما فيه حتى فايدة ومخلي تبسة اللي فيه فايدة، فيه الحديد وفيه الفوسفات وفيه كل شيء مخليه وجاي يخلط في عجبوزه. انا حاب نفهم، اعطيني اقل كاقل تبون، اعطيني مخ تبون يقنعني، اعطيني واحد اللي يروح يسال تبون يقول علاش تخلط في عجبوز زنزل. وكي نهضروا هذه الهضره يقول لك هذو عملاء وضد المصلحه العليا للوطن وضد. يا عبد ربي نهضرك في وفق القانون، نهضرك في قراءه سياسيه واقتصاديه واستراتيجيه وامنيه واستخباراتيه. قواعد اسرائيليه على مرمى حجر من غرج بلاد، قواعد إسرائيلية، قواعد إسرائيلية ماهيش مغربية، إسرائيلية. فهمتوا؟ وعلاش أنا قاعد نقول لكم باللي خطونا من الخنز، ما فيش فايدة. لو كان في فايدة أوكي، يعني تبون قافز أكثر من بوتفليقة وقافز أكثر من الشاذلي وقافز أكثر من زروال وقافز أكثر من بومدين، يعني هو المخير تاع المخير؟ للأسف لا. ممكن هو الانتحاري، ممكن هو الصدام، ممكن هو اللي ضربها في ناقص واحد، ممكن، أو مكلف بمهمة، هذه يا إما السيد صادم وما عبوش بربها كاع وراه رايحة، يا إما على بالو وراه رايح ومكلف بمهمة، قال إيه هاي المهمة تاعي نحوس نشعل النار، نحوس نخرب الهوادي. هذا ما سنعرفه في الأيام القادمة.